عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتكم المتواضعة by سارة. اليوم حبيباتي جبت لكم روتين من نوع آخر، روتين سلسلة الأواني اللي شريتهم في رمضان. إن شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والعافية للمؤمنين كامل يا ربي سيدي. المهم حبيباتي شريت نوع، يعني كل كما نقولوا حنا كل طرف شريت منه شوية، يعني كما قلت لكم حبيباتي نستفادوا به برك لا غير، خاطرش عندنا الحمد لله في الدار يعني. وان شاء الله يعجبكم النوع هذا من الفيديو. Bon بسم الله نبداو. واش شريت؟ شريت حبيباتي ال service هذا، شريت منه زوز برك حبيباتي. علاه؟ Puisque في رمضان هذا الا انا والوالدة نتاعي فرات اللي راح نصومو فيه ان شاء الله يا ربي. عندي هذا بسم الله باش نعطيكم حبيباتي حتى ال prix بالسعر بعد. شوفوا الصحنه هذه، شوفوا ما شاء الله، شوفوا واش تهبل، شوفوا واش cute، ب30,000 دير. تحطوها هيك وتحطوا في قلبها هذه، ها هي دير ب20 صافي. هادو في زوز ب50,000، وهادو مع بعضهم 50,000. شوفوا حبيباتي كيف يبانوا plats، يبانوا ربي يبارك، يبانوا service. اصبروا تشوفوا دقيقة برك. ها شوف service في عوض باش تشري service متكامل. الحمد لله حنا عندنا service اخرين، يعني عليها ما بغيتش نشقي روحي نزيد نشري service اخر حبيباتي. سما انا والوالدة نتاعي ربي يحفظها ويحفظ جميع الوالدين ان شاء الله يا ربي، واللي ماتوا نقول لهم من المنبر هذو في العواشر هذو ربي يرحمهم ان شاء الله ويسكنهم فسيح جناته يا ربي ويصبر الاهل. المهم حبيباتي ها هما شوفوا كيف يتحطوا هيك très présentable، شوف يتحطوا هيك في الطابله ما شاء الله. وباذن الله حبيباتي كي نصور لكم الروتينات في رمضان راكم تشوفوهم. مثلا ندير فيهم الشوربة كيما هذه حبيباتي، مثلا هذه ديروا فيها الشوربة ولا الحريره، هذو تحطوا فيها البوراك ولا deuxième plat. Normalement deuxième plat، puisque مانيش خبيرة ياسر في الماعن. Normalement هذو حبيباتي deuxième plat حبيباتي. وهذه شوفوا بسيطة جدا ب15,000 برك. هذه نديرو فيها السلاطه، سلاطه هكاك مجرد فال برك حبيباتي. ويعني حبيباتي مش محتم تشري وتكلفوا رواحكم. شوفوا يعني مش غاليين، انا بعد ما كلفتش روحي normal بغيت ندير الفال برك. مثلا هذو 50 50 ب100,000، صحنا ب15,000 وانتي فريتي اموراتك. المهم حبيباتي هذوك ديتهم de côté من هي. نرجعوا حبيباتي للاواني الاخرين اللي شريتهم. ال presse حبيباتي ما كانش كيفاه ال presse ما تكونش في رمضان. ها هي يعني تهز حبيباتي، شريتها قيس خمس اشخاص ما شاء الله. يعني في رمضان ان شاء الله نديروا السهريات، يجيو الحباب يتلموا عندنا، يعني ما علينا غير نديروا لهم القهوة. هذا التاي لوك تشوفوا الماعن ها تهبل inox ما شاء الله. شريتها حبيباتي ب250. يعني ها هي كتي ما شاء الله، يعني شكرها لي السيد مول الحانوت قال لي ما شاء الله عليها. المهم حبيباتي هذه ال presse كما قلت لكم، خاطر حبيباتي من الضروريات. زيدوا حبيباتي واش شريت؟ شريت les casseroles هادو، شريت deux مع بعضاهم، ها هما كيما كاسرونات. ها علاه شريتهم حبيباتي؟ Puisque في رمضان ان شاء الله يا ربي لو كنشارك معاكم ندير فيهم التحليات وندير فيهم ال flan. ها هي وحده في قلب وحده، ها هيك شريتهم deux مع بعضهم. هذو كل وحده هذه قال لي ب25، وهذه قال لي كي عاد كبيرة عليها شوية ب40,000. يعني هذو في زوج ب65,000 حبيباتي. ها هما يعني باذن الله في رمضان نشارك معكم التحليات الوصفات باذن الله يا ربي. اهي نحطهم de côté من هي. واش عندنا ثاني حبيباتي من الضروريات؟ هذه اللي نحط عليها القهوة باش ما تحرق لكمش الدنيا، كم على بالكم هذه واش يسميوها؟ Sous-plat، sous-plat نتاع ال presse حبيباتي. زيدوا عندي هذو حبيباتي نتاع كما نقولوا حنا اللي نديروا فيهم المرقه نتاع الشخشوخه ولا les sauces. تحبوا مثلا ديروا فيهم les sauces نتاع المرقه تاع الشخشوخه، والا ديروا فيهم les sauces مثلا les sauces blanches كي ديروا ال roulé هذاك ولا. المهم ها هما كتي عمليين اخرها ويهزوا لك سيداتي كمية معتبره. ها هما كتي حبيباتي. حبيباتي هذو كيما نقولوا حنا ديروا فيهم المرقه ولا كيما بغيتو essentiel. ما شاء الله الوحدة ب25، زوز ب50. كي نديركم نقول لكم بكلش à peu près بقداه جاني. ها هما كتي حبيباتي. دركا نحطوهم من هي باش نكمل نعطيلكم الباقي حبيباتي. عندنا هذا حبيباتي البريق نتاع التاي، هاو مازال كيك مغبر من الحانوت عندهم. قلت لكم حبيباتي عندنا البريق هذا تاع التاي راهو ما شاء الله. ها هو كي لي السيد قال كي يهز لك قيس كاك à peu près 6 كيسان تاع التاي، يعني ما شاء الله نتاع العائلة. يعني كي يجيوك الضياف حبيباتي تلقاوه، يعني ديروه التاي طيبوه في الكاسرونه ولا طيبوه فيه هو بعد، ولا اذا تحبوا تحافظوا عليه طيبوه في الكاسرونه وتصفيوه فيه بالصفايه برك. ها هو présentable اخر، شوفوه ما شاء الله. ها هو كتي حبيباتي. المهم نحطوه من هنا de côté. وعندي حبيباتي بالنسبة كما نقولوا حنا الكيسان تاع التاي عندي متوفرين. ثاني حبيباتي واش شريت هذه تاع les papiers، نحتاجوها نحطو فيها les papiers. هاي كتي très présentable، بهيونه تهبل وتهزلكم حجم كبير من الوراقي من الكواغط هذوك les papiers. هذه شريتها 35,000. زيدوا حبيباتي واش شريت ال moule هذا. ال moule هذا ما عنديش، عندي الاشكال كل ما شاء الله، بصح هذا ما عنديش. شريت هذه حبيباتي شيطه برك fourchette هكذا اللي تدهنوا بها البيض، وهذا ال moule ها هو كيك مازال بالكارت نتاعو، puisque راني شريتهم غير امس الاواني هذو. ها هو كتي بغيت مثلا ان شاء الله ندير لكم فيه سفوف بريستيج ان شاء الله نسيوه لكم في رمضان، يجي ما شاء الله، يجي royal طول، يجي بالسكر glace بالمكسرات ان شاء الله، يجي ما شاء الله. ها هو كتي، وها هو كتي كيفاه دايرة اللورا، وندير فيه حتى الكيكات حبيباتي، يعني في الكيكه يجي ما شاء الله. اهي حبيباتي زيدوا نكمل نعطيكم الباقي. عندي هذه ثاني حبيباتي حتى هي تاع ال presse، كل مرة نبدلو الشكيلات خي تعرفونا حنا نسا نموتو على الماع. ها هما كتي، ها هي كتي هكا. وعندي حبيباتي les verrines، ها هما كتي هذو حبيباتي تبعوا 5 برك في بعضهم، ما كانش السادسة. بسم الله ما شاء الله عليهم، بهيونين يهزوا ما شاء الله. ها هما كتي، ها هما كتي، شفتوهم اخواتي في الله، يجيو ما شاء الله. ندير لكم ان شاء الله فيهم تحليات في رمضان ولا ال flan، يعني flan كيما بغيتو حبيباتي. ها هما كتي نحطوهم من هي حبيباتي هكا برك. وثاني حبيباتي واش بغيت نعطيلكم، بغيت نعطيلكم الكيسان. الكيسان ما كانش منها رمضان يفوت بلا ما نجيبو الكيسان. ها هما كتي حبيباتي الكيسان اللي شريتهم ما شاء الله، شوفوا واش يجيو مفتخرين يهبلوا. شوف ها هما كتي، خاطرش حبيباتي شتوها الكيسان، انا نصارحكم الساعة عندنا في الدار تاعنا الكيسان والمغارف تضربي عليهم تلقاهم ما كانش، تطلي عليهم تلقاهم خلاص، يا اما تكسروا يا اما رميتيهم بلا ما تفيقي. المهم يعني هذو حبيباتي شوفوا واش يهبلوا بهيونين خلاص، عرضية هكا ليك انتي سيداتي في الدار تاعك. ها هما كتي شوفوا ما شاء الله. اما بالنسبة لل prix تاعهم حبيباتي شريتهم من حانوت شوي مليحة ب160، بصح يهبلوا حبيباتي، يعني ما شاء الله، يعني تحفة. وهذه حبيباتي هي الحاجة الاخرانية اللي شريتها، يعني قلت لكم حبيباتي شريت حوايج بسيطين برك. هذه شريتها اليوم، هذوك شريتهم امس وهذه شريتها اليوم. دير 130 في خنشله. يعني اللي تحبوا تعرفوها بعد وانا جهة، يعني الخنشليات حبيباتي راهي جاية تحت بن موسى، ال pâtisserie تاع بن موسى. شوفوا خواتاتي ها هي كتي تحطوا فيها الماعن، اصبروا تشوفوا ندير لكم بالكاميرا. ها هي كتي خواتاتي شتوها، ها ديروا فيها الماعن حبيباتي يقطروا بعد ما تغسلوهم. كي شغل لهنا ديروا السحنات ولهنا ديروا الكيسان وهذوك، وعلى الجوانب حبيباتي ها هي كتي، ها هي كتي الجوانب ديروا فيهم الفراش والمغارف. يعني ها هما كتي حبيباتي. نتمنى حبيباتي. نتمنى حبيباتي بالفيديو هذا نكون فدتكم شوي على بعض الاواني اللي شريتهم ونستفاد بهم باذن الله رمضان. ويعني حبيباتي رمضان ماهوش الشهر تاع الماعن ولا هكذا تاع الحوايج هذو الشكليين، لا هذو يبقاو مجرد امور شكلية فقط. يعني حبيباتي انا وشو مجرد بغيت نستفاد بهم برك، يعني الحمد لله عندنا الماعن في الدار عادي والحمد لله يا ربي. وانما رمضان شهر العبادة، التقرب من الله، ودائما العبادة ماشي غير في شهر رمضان، وانما يعني حبيباتي شهر العبادة، شهر الصوم، شهر الغفران. نتمنى يا ربي يلحق علينا رمضان ونصوموه بالخير وبالصحه والعافية لينا والامه سيدنا محمد كامل. نتمنى حبيباتي النوع هذا من الفيديو يكون عجبكم، نتمنى تكونوا ديتوا من عندي des idées، des افكار هكا يعاونوكم هكا مثلا باش تخيروا الماعن اللي مناسبين ليكم حبيباتي. واذا عجبكم حبيباتي النوع هذا من les vidéos ديروا لي j'aime، ديروا لي commentaire، تابوناو عندي في الصفحة فضلا وليس امرا، ونقول لكم مع السلامة في رعاية الله.